راحتك. 3800 درهم، هذه 76000 ريال، 380 ديال الاورو. وكاينه واحدة اخرى صغيره، الثمن ديالها 2500 درهم. هذه ديري لها شي سلسلة ديال الاي بي طلع واعره. هذه الثمن ديالها اللي هو 2500 درهم، 50000 ريال، 250 ديال الاورو. هادشي جديد اللي تنوريك اختي. كاين عندنا الخواتم ديال التخرام، انا نوري لكم خواتم ديال التخرام. انا نوريكم واحد واحد باش هكا اللي عجبو شي واحد يسكريني ويتواصل معنا في الواتساب. كاين عندنا هادو، سناسل السميات تنصاوبهم بحال هكا. هانتوما ما عرفتش واش يبان لكم مزيان ولا لا. هانتوما.